الرحمن الرحيم. يقول الله عز وجل: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العلي العظيم. أيضا يروى أنه من سمع رجلا ينادي يا أيها المسلمين ولم يجب فليس بمسلم. نهنئ الأمة العربية والإسلامية جمعاء بذكرى مولد سيد البشرية محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونسأل الله عز وجل أن يكون هذا المولد وهذه الذكرى ذكرى توحد المسلمين في جميع أنحاء العالم. وأبرق بهذه المناسبة بكل التحية إلى كل من وقف مع فلسطين ودعم فلسطين وساند فلسطين. في هذه الذكرى المباركة أسأل الله عز وجل أن تتحرر فلسطين على أيدي المخلصين الصادقين الطاهرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم عبد العزيز عدنان من فلسطین. بسم الله الرحمن الرحیم. یقینا پیامبری از جنس خودتان به سویتان آمد که به رنج و مشقت افتادنتان بر او دشوار است. اشتیاق شدیدی به هدایت شما دارد و نسبت به مؤمنان رئوف و مهربان است. رسول خدا سلام الله علیه می‌فرمایند هر کس به یکی از معاهدین اسلام ستم روا دارد و بالاتر از طاقت او تکلیفی بر او تحمیل کند، در روز قیامت من خودم دشمن او خواهم بود. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العلي العظيم. يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لينصر الرجل أخاه ظالما أو مظلوما فإن كان ظالما فلينهه فإنه له نصره وإن كان مظلوما فينصره. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: من سمع مسلما ينادي يا للمسلمين ولم يجبه فليس بمسلم. صدق رسول الله الكريم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum mga kapatid. Ayon sa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala nang mas mabuti pang bagay na mailalagay sa timbangan ng isang tao sa araw ng paghuhukom maliban sa mabuting asal. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. خداوند می‌فرماید بگو ای بندگان من که با ارتکاب به گناه بر خود زیاده روی می‌کنید، از رحمت خدا ناامید نشوید. خداوند یقینا همه گناهان را می‌آمرزد، چرا که او بسیار بخشنده و مهربان است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Sarki ya tabbata ga wanda ya yi tafiyar dare da bawansa daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mai nisa wanda muka yi albarka a kewayensa domin mu nuna masa wasu daga cikin ayoyinmu. Lalle shi mai ji ne mai kuma gani ne. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: اقبل الحق ممن أتاك به صغير أو كبير وإن كان بغيضا واردد الباطل على من جاء به من صغير أو كبير وإن كان حبيبا. manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayansa yana cewa ka karɓi gaskiya daga duk wanda ya zo maka da ita, yaro ne ko babba ko da kana kinsa ne, kuma ka watsar da ƙarya ga wanda ya zo maka da ita, yaro ne ko babba ko da
پاک و منزه از خدایی که شبی بنده‌اش را از مسجد الحرام به مسجد الاقصی که اطرافش را مبارک کردیم سیر داد تا نشانه‌های خود را به او نشان دهیم. این یسوع جزی نیست که او شنوا و بیناست.